أكيد أجمل ما خلق الله المرأة. تعرف شو يعني بموت بعيونك الله ما مطرح ما إيديك اتكلت، كرسي الوفا يناديك. تهوى حياتك بلا غم. كل شقفة فيكن أحلى من التاني. حلوة لأنها مدورة. كم نحن شوي رجال أنانيين. سهرة خاصة مع الفنان نقولة سعاد نخلي، 3 بعد الأخبار على الجديد.